Dans la série d'exercices, le cours de la tension électrique, dans la série il y a 4 exercices. L'exercice 1, on a l'oscilloscope. 1. Quelle grandeur est représentée sur l'axe horizontal? Quelle est son unité? Et donc, on a dit que l'axe horizontal, la grandeur c'est le temps. Ou l'unité c'est le milliseconde. Donc, la grandeur c'est le temps. Ou l'unité, il y a le milliseconde. 2. Quelle grandeur est représentée sur l'axe vertical? Quelle est son unité? Dans l'axe vertical, on la tension. Ou l'unité de la tension, il y a le volt. Donc, il y a la tension électrique. Ou l'unité, il y a le volt. V. 3. Quelle est la sensibilité verticale? Et dans la sensibilité verticale, il y a يعني l'échelle اللي كناخذوه يعني كل تدريجه شحال فيها من فولت. لان في vertical كنحسبوا لا تونسيون يعني بالفولت. اذا هاد لا sensibilité verticale كنلقاوها في هاد لو بوطون de sensibilité هي اللي كتكون بالفولت باغ ديفيزيون. اذا هنايا غادي نمشيو لهاد لو بوطون غادي نشوفوا شحال خدينا كنلقاو بان كيشيروا لنا لهاد 5 فولت باغ ديفيزيون. اذا لا sensibilité verticale إما كندير SV ولا SY est égal 5 فولت par division. يعني كل division غادي يكون فيها 5 فولت. 4. Quel est le balayage? Le balayage هو la sensibilité horizontale. هو l'échelle اللي كناخدوه في هاد l'axe horizontal. يعني غادي نمشيو لهاد لو بوطون اللي فيها هنايا لو طون باغ ديفيزيون غادي نلقاو بان راه خداوها 0.2 ملي سكوند. اذا هنايا لا sensibilité horizontale ولا SX est égal 0.2 ملي سكوند par division. يعني 5. Quelle est la valeur maximale de cette tension? إذا بالنسبة la valeur maximale Umax قلنا هي la plus grande valeur في هاد لا كورب. إذا la plus grande valeur كاينة هنايا. باش نعرف شحال كنضرب هادو نومبر ديال لي ديفيزيون في هاد لاكس فيرتيكال. اذا كاين دو ديفيزيون اذا كنضرب اكس ولا y يعني لو نومبر ديال لي ديفيزيون في لاكس فيرتيكال فوا لا sensibilité verticale يعني SY. اذا لو نومبر دو ديفيزيون كاين دو ديفيزيون اذا دو ديفيزيون فوا la sensibilité verticale هي 5 فولت par division. إذا اللي غادي تعطينا 10 فولت. إذا هذه هي la valeur maximum. 6. Quelle est la période de cette tension? إذا بالنسبة la période قلنا هي الوقت فين كيتعاود داك نفس الشكل ديال هاد لا كورب. يعني نفس الشكل كيتعاود باغ اكزومبل الا خدينا من هاد النقطة غادي نمشيو حتى غادي يبدا يتعاود نفس الشكل. إذا حتى لهنا. إذا هذا هو اللي غادي يبدا عاوتاني يتعاود. إذا باش من هنا حتى لهنا غادي نشوف شحال من ديفيزيون. إذا 1 2 3 4 5 6. إذا لقينا 6 ديفيزيون غادي نضربوها في هاد لا sensibilité horizontale. إذا هنايا كندير CX فوا SX اللي هي لو بالاياج ولا لا sensibilité horizontale. إذا X لقيتها هي 6 ديفيزيون وعندنا la sensibilité horizontale هي 0.2 millisecondes par division. إذا اللي غادي تعطيني سي 1.2 مليسكوند. إذا هذه هي إكس يعني من هنا حتى لهنا هي إكس. ونقد نحسبها من هنا يعني نشوف هاد الشكل من هنا حتى لهنا غنلقى بأنه كيعاود عاوتاني يتعاود. يعني هاد إكس نقد نحسبها من هنا حتى لهنا. إذا إلا حسبتها كنلقى 1 2 3 4 5 وعندي هنايا واحد النص وهنايا نص هي 6 ديفيزيون. وهاد Y هي هادي فلاكس فيرتيكال. 7. Quelle est la fréquence de cette tension? إذا بالنسبة لا fréquence F est égal C1 divisé par T. إذا C1 divisé par T c'est 1.2 millisecondes. خصني نحولها ضروري للسكوند هي 10 fois moins 3 وغادي تعطيني تعطيني في هذه الحالة سي 833 هرتز.
إذن هذه l'unité ديال الفريكونس. 8. Quelle est la valeur efficace de cette tension؟ إذا بالنسبة لا valeur efficace غادي نحسبوه انطلاقا من لا valeur maximale. إذا حنا كنعرفوا la relation entre هاد la tension efficace ou la tension maximale. إذا كنديرو la tension maximale divisée par racine de 2. إذا c'est 10 divisé par racine 2 c'est 7,07 فولت. نطلبوا منا كيفاش نقدروا نحسبوه. اذا كنحسبوه ب 1 فولتمتر. اذا هنايا هو اللي كيعطيني فولتمتر، هو اللي كيعطيني واحد هاد لا فالور افيكاس ديال هاد لا طونسيون فاريابل. Exercice 2, on considère le circuit électrique suivant. إذا عندي هاد لو سيركوي هادي اللي مبرونشيه مع لوسيلوسكوب. اذا هنا واخا ما بينش لوسيلوسكوب ولكن راه عاطينا لونطري وعاطينا لا ماس دو لوسيلوسكوب. dans laquelle de tension est visualisée par l'oscilloscope. واش لا طونسيون يو بي سي. اذا فاش كنقول لا طونسيون يو بي سي هو هذا هو يو بي سي. فاش كنقول لا طونسيون يو سي بي اذا قلنا ديما هاد لا فليش كتمشي لجهه النقطه الاولى. هذا هو يو سي بي. اذا شكون في هاد لا طونسيون اللي كنحسبوا. اذا كنشوفوا بان اللي غادي نشوفوا في لوسيلوسكوب. اذا كنشوفوا هاد النقطه بي راه مبرونشيه مع لونطري دو لوسيلوسكوب، وهاد هاد النقطه سي راها مع لاماس، وبالتالي هاد لا طونسيون اللي غادي نشوفوا في لوسيلوسكوب هي لا طونسيون يو بي سي. اذا و بي راها مع البلس ديال جينيراتور. اذا غادي نشوفوا هاد la tension UBC. إذن la tension c'est UBC. 2. On observe un déplacement de la ligne lumineuse de 1,2 division vers le haut. Déterminer la valeur de la tension mesurée, sachant que la sensibilité verticale vaut 5 volts par division. إذن هنايا فاش كنشوف بأن راه عندي une ligne lumineuse يعني راه هاد لوسيلوسكوب راه يعني كنشوفوا فيه واحد لا طونسيون اللي هي كونتينيو، لان ما كتبدلش، هي راه عباره على اون ليني. وبالتالي باش نحسبوا هاد لا طونسيون هادي شنو كتكون كتساوي، هي قلنا لو نومبر دو ديفيزيون هي 1,2 ديفيزيون فوا لا سنسيبيليتي فيرتيكال. اذا في داك ليكرون غيبان لنا بحال هاد الشكل، غادي يبان لنا واحد لا ليني فيرتيكال vers le haut. إذا بحال هكا. إذا هذا راه tension continue. إذا كان نضربوا هاد nombre de division ف la sensibilité verticale c'est 5 volts par division est égal c'est 6 volts. إذا هاد la tension اللي كنحسبوه هي 6 volts. Exercice 3, on branche un voltmètre au bord d'une pile et on mesure la tension sur différents calibres. إذا هنا كنستعملوا un voltmètre numérique باش نحسبوا la tension entre les bornes d'une pile يعني واحد العمود. إذا بالنسبة لهاد لو فولتمتر راه اختارينا يعني كنديروا الميزور ببليزيور كاليبر. ما عرفتش واش باين لكم هنايا الكاليبر، راه كاين هنايا 20 وهنايا 100 وهنايا كاتبين 200 وكاتبين حداها ميلي وهنايا كاتبين 2. فاش ما كيكتبوش لونيتي حداها يعني راه الفولت، فاش كيكتبوا هاد ام يعني راها الميلي فولت، هنا راه الفولت. Par quel calibre doit-on commencer lorsque l'on ne connaît pas l'ordre de grandeur de la tension? اذا هنايا فاش كنكونوا كنحسبوا بواحد الفولتمتر نيميريك ولا فولتمتر ايغوي اللي عنده هاد لو كاليبر، يعني ضروري خصنا نختاروا لو كاليبر لو بلو غران. عاد كان يعني حتى كنشوف داك القيمه التقريبيه ديال داك لا طونسيون عاد كنبدا نحقق، عاد كنبدا يعني نصغر في لو كاليبر ديالي. اذا هنايا بار كيل كاليبر، اذا بار لو كاليبر بار لو بلو غران كاليبر. quel est l'intérêt de changer le calibre؟ اذا حنايا علاش كنبقاو نبدلو هاد لو كاليبر؟ حيت كنبغيو نقلبوا على واحد لا فالور بلو بريسيز ديال هاد لا طونسيون. 3. Que signifie l'indication sur l'afficheur pour la mesure C؟ اذا لا mesure C لقينا بان 1 وحداها واحد فيرغول. اذا فاش كيعطيني هاد لو فولتمتر هاد لانديكاسيون هادي كيعني بان راه هاد لا فالور هاد لو كاليبر اللي اختاريت
راه هو صغر من لا فالور اللي باغي نحسب، وبالتالي راه خصني دغيا نبدل هاد لو كاليبر، يعني نزيد القيمه ديالو، يعني باش ما تحرقليش هاد لاباراي. 4 quel est le calibre le mieux adapté. اذا بالنسبه لو كاليبر لو ميو ادابتي غادي نشوف هنايا عندي 20 فولت، اذا في 20 فولت عطاني 1.5، في 100 فولت عطاني 1، يعني هي هنايا البريسيزيون غادا وكتهبط، هنايا هنا راه 1.5. بالنسبه لهادي راه قال لي بان هاد لو كاليبر راه صغير، يعني هذا ما يمكنليش نختارو، لان راه زيرو، هاد 200 ميلي فولت راه هي 0.2 فولت، يعني راه صغيره من هاد لا فالور هادي. و لا فالور الرابعه هي 1.48، كنشوف بان هذه هي لا فالور اللي هي اكثر دقه، يعني بلو بريسيز من هاد لي فالور كاملين. اذا هنايا 4 لا فالور لو كاليبر لو ميو ادابتي هو لو كاليبر 2 فولت. écrire le résultat de la mesure. إذا le résultat de la mesure c'est يعني فاش كنختار انا 2 فولت في لو كاليبر، شحال غادي يعطيني لا طونسيون؟ سي 1.48 فولت. اذا هذه هي لا فالور اللي غادي نحسب ديال لا طونسيون. وبالتالي الا عاودت رجعت لهاد الكاليبر هذا، لو كاليبر 20 فولت راه كبير بزاف من 1.48. هاد 100 فولت راه كبير اكثر من 20، داكشي علاش هنا غادا البريسيزيون وكتصغر. هاد 200 ميلي فولت راه صغر من هاد لا فالور هادي، وبالتالي راه ما خصنيش نختار. اذا لو كاليبر اللي مزيان هو 2 فولت، لانه هو اللي قريب من هاد لا فالور ميزوري. Exercice 4, on considère le circuit du schéma ci-contre. إذا هذا le schéma فيها plusieurs dipôles وعندي générateur وعندي des voltmètres اللي كيحسبوا des tensions entre les bornes ديال هاد les dipôles. Pour chacun des voltmètres, indiquez le nom de la tension qu'il mesure en fonction des noms des points placés sur le circuit. إذا كل voltmètre غادي نحددوا شكون هو لا طونسيون اللي كيحسبوا هاد الفولتمتر. باغ اكزومبل هاد الفولتمتر في 1 واش كيحسب لا طونسيون يو ا بي ولا يو بي ا. اذا هنايا كنشوف بان هاد كوم هو داك لابور نيجاتيف ديال الفولتمتر، راه مرتبطه مع البوين بي. اذا هنايا راه غادي تكون مرتبطه، هاد البوين ا غادي تكون مرتبطه مع داك لا بورن بوزيتيف اللي كيكون مكتوب فيها في. اذا هاد الفولتمتر في 1 شنو غادي يكون كيحسب هاد لا طونسيون يو ا بي، يعني لا طونسيون كنبداو بالنقطه اللي مرتبطه مع هاد لا بورن هادي. اذا بالنسبه للفولتمتر في 2 عندي هاد بي مرتبطه مع هاد لا بورن كوم، يعني لا بورن نيجاتيف، وعندي هاد البوين سي مرتبطه مع لوتر بورن ديال لو فولتمتر. وبالتالي هاد لا طونسيون كي ميزور لو فولتمتر في 2 هي لا طونسيون يو، يعني هذه هي اللي مرتبطه مع البلوس ديال الفولتمتر، يعني راه كيحسب لنا يو سي بي. بالنسبه لو فولتمتر في 3، اذا هاد في 3 الفولتمتر 3 كوم مرتبطه مع البوين دي، و سي مرتبطه مع لوتر بورن، يعني راه كيحسب لي لا طونسيون يو سي بي. de représenter chacune de ces tensions par une flèche. اذا فاش كنبغيو حنايا نمثلو هاد لا طونسيون قلنا بون فليش اللي كيكون غادا لجهه النقطه الاولى. اذا هنايا باش نمثل هاد لا طونسيون يو ا بي راه هاد لا فليش غادي تكون غادا جهه ا. اذا هذا هو يو ا بي. بالنسبه ل يو سي بي، اذا يو سي بي غادي تكون غادا لهاد النقطه سي، اذا هذه هي يو سي بي. وبالنسبه ل يو سي دي، اذا هنايا دي باردون، هنا راه دي، اذا يو سي دي راه غادي تكون في هذا الاتجاه، يعني غادا جهه هذه النقطه الاولى اللي هي سي. 3 لي فالور ميزوري سون، يعني لي فالور اللي كيعطيها لي الفولتمتر الاول هي 3.4 فولت، والفولتمتر الثاني كيعطيني موان 2.8 فولت، والفولتمتر 3 كيعطيني 5.8 فولت. Quelle est la borne positive du générateur؟ إذا باش نعرف لا borne positive du générateur غادي نرجع للمونتاج. إذا عندي هنايا هاد لا فالور يو ا بي، يعني هاد راه مرتبطه مع هاد لا borne بوزيتيف، وعطاتني لا ميزور ديالها عطاتني واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف، يعني 3.4.
وبالتالي هاد البوزيتيف هنايا راه غادي يكون مع البوزيتيف ديال لو جينيراتور. اذا هذه هي لا بورن بوزيتيف دو جينيراتور وهذه هي لا بورن نيجاتيف. بالتالي رجعت حتى لهنايا، هنايا غادي نلقى بانكم مرتبطه مع البلوس، داكشي علاش عطاتني هنايا واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف. هنايا راه عطاتني واحد لا فالور بوزيتيف وعندي بان راهكم هي اللي مرتبطه مع الموا، وهاد لا فالور وهاد لا بورن بوزيتيف ديال الفولتمتر راه مرتبطه مع البلوس. 5. Écrire la tension UAD en fonction de UAB, UBC, UCD, calculer sa valeur. إذا بالنسبة ل UAD هو هذا entre les bornes du générateur، هذه هي UAD. إذا عندي هاد لي ديبول هادو كاملين sont montés en série avec le générateur. يعني شنو غادي تكون UAD؟ إذا UAD كتساوي UAB plus UBC plus UCD. إذا بالنسبة لليو ا بي راه عندنا لا فالور ديالها هي اللي كيعطيها لي، هاد يو ا بي هي اللي كيعطيها لي الفولتمتر في 1. إذا في 1 كيعطيني 3.4 فولت. بالنسبة لليو بي سي إذا هاد الفولتمتر راه كيحسب لي يو سي بي، وحنا كنعرفوا بأن يو بي سي كتساوي، إذا هنايا يو بي سي كتساوي موا يو سي بي. إذا عندي أنا هاد الفولتمتر في 2 كيحسب لي هاد يو سي بي اللي هي موان 2.8. إذا موان 2.8 سي 2.8 فولت. إذا هاد يو بي سي سي 2.8 فولت بلس يو سي دي هي اللي كيحسبها لي هاد لو فولتمتر 3 اللي كيعطيني 5.8 فولت. إذا يو ا دي يعني لا طونسيون بورن دو جينيراتور غادي نحسبو هادو كاملين غيعطينا 12 فولت. إذا هنايا طبقنا لا لوا داديتيفيتي دو طونسيون.